ده وقت مناسب بقى للتحفيل، لان الزمالك خسر الصبح بسيناريو غريب جدا من اسوان 2-1، وبعد ما كانوا جايبين قطارات وباعتين جمهور ووجبات وحوارات كبيره قوي كده. وفي نفس الوقت الاهلي النهارده بعد ما كنت متوقع بعد الاداء الهزيل في الماتشات اللي فاتت ان الماتش ده برده بيراميدز بصراحه كان متوقع انه يحافظ على الاهلي، الا ان النهارده حصل حاجه مختلفه. يعني او حصل مجموعه عوامل هي اللي ادت لفوز الاهلي. انا جاي اكلمك على مجموعه العوامل دي، بس انا من وجهه نظري النهارده ان كان الاحتفال احتفال لعمرو السوليه اللي هو ربنا يشفي بنته ليلى. من وجهه نظرك بقى انا عايزك تكتب لي تحت في الكومنتات، وهو سؤال الحلقه ايه بقى يا سيدي؟ سؤال الحلقه: هل النهارده الاهلي لعب باداء كويس، ولا انت النهارده لعبت على النتيجه اكتر من الاداء؟ اكتب لي وجهه نظرك تحت في الكومنتات وانا هقول لك وجهه نظري في الحلقه. وتروح دايس لايك على الفيديو ده ودايس على الزرار بتاع الشير، تعمل له شير عشان في معلومتين مهمين قوي لازم تخلي بالك منهم. وانا احمد ياسر وده برنامج جول مشترك، وبكلمك عن ماتش الاهلي وبيراميدز، ويعني كده نبذه مهمه جدا عن الجمهور برضو. يعني خليني اقول لك ان النهارده لو انت هتبص للعوامل بتاعه فوز الاهلي، انا من وجهه نظري بصراحه ان الاهلي ما لعبش بالاداء الطبيعي بتاعه او الاداء الكويس اللي احنا نعرفه على الاهلي. لا، الاهلي بقى له فتره اداء وحش، والنهارده كان اداء وحش، ولكن هو عرف ازاي يخلي بالمجموعه اللي معاه يقدر يطلع منهم افضل نتيجه ان هو يكسب المباراه دي. النهارده حصل حاجتين بكل بساطه. الحاجه الاولانيه ان الجهاز الفني بقياده كابتن سامي قمصان راح اتكلم مع كولر وقال له بص، احنا مش هينفع نلعب ب 4-3-3 او 4-2-3-1 قصاد الفرقه دي ونبقى احنا اللي مستحوذين على الكوره، لان الناس دي هتلعب على خط ظهرنا، واحنا عندنا مشاكل كتير قوي في خط الظهر، هتفتح مساحات كبيره ليهم، هيبقى في مرتدات، هيكسبونا بجوان ملهاش لازمه، فبلاش نلعب اللعبه دي وتعالى نفكر في طريقه ثانيه. قال له طب ايه يا عم سامي الطريقه الثانيه؟ قال له والله مع عم موسيماني واحنا عملتها بعديه، وكل اللي ما عملش زي خسر، زي مثلا واحد زي سوارش لما فضل هو اللي مستحوذ على الكوره وهو اللي بيضغط بيخسر، فاحنا بنعمل حركه حلوه، بنسيب الكوره لبيراميدز، نقول له خلي الكوره معاك يا عمو واحنا هنلعب احنا كده مع بعض ايه على المرتدات، ابقى لعبنا معاك كده ادينا كورتين ثلاثه. دي الحاجه رقم واحد. قال له طب والحاجه رقم اتنين ايه يا كابتن سامي؟ قال له والله احنا دايما في الحته دي لازم تبقى بتدافع بشكل معين. قال له لا معلش بقى ثانيه واحده، سيب لي القصه ديت بقى على امكانيات اللعيبه اللي معايا وعلى اللي انا محفظه لهم، فريح انت بقى وانا هقول لك هندافع ازاي. احنا بنلعب 4-2-3-1، هنخليها زي ما هي قدام الناس 4-2-3-1، بس هتقلب ل 5-4-1. يعني ايه؟ يعني محمد هاني بيلعب باك يمين وجنبيه ياسر ابراهيم وجنبيه محمد عبد المنعم وجنبيه علي معلول. احنا هنخلي علي معلول يرحل شويه والاثنين المدافعين يرحلوا شويه، ومحمد هاني يبقى مدافع ثالث مع الاثنين اللي في القلب. قال له طب والباك اليمين بقى مين اللي هيمسك الكلام ده كله؟ قال له لا، ما احنا هنلاعب وينج مهاجم وفي نفس الوقت بيعرف يدافع، يعني لاعب كريم فؤاد او حسين الشحات واخليه ينزل يبقى هو باك يمين، فالعب بخمسه في خط الظهر وقصادهم اربعه قافلين ستاره ومهاجم بيرازي الاثنين الباكات او الاثنين السرد باكات اللي هم بيحاولوا يطلعوا بالكوره. ويا سيدي بقى في الوضع لما يختلف، لما تقلب بقى وتبقى الكوره معانا ونبتدي نهاجم نلعب 4-2-3-1، بس احنا هنسيب بيراميدز يهجم علينا طول المباراه. في اول دقيقتين من الماتش بصراحه انا حسيت ان ده مش هيحصل، وحسيت ان ايه الاهلي هيضغط ويحاول يجيب اجوان، ولكن حصل حاجه مختلفه تماما، ان الاهلي عمل اللي انا لسه قايل لك عليه دلوقتي، رجع يدافع وساب الكره لبيراميدز. طيب حصل ايه؟ اول 10 دقائق انا عايز ادي تحيه كبيره للجمهور النادي الاهلي. ليه؟ لان في اول 10 دقائق لما الاهلي ساب الكوره، الاهلي ذات نفسه واللعيبه اللي كانت موجوده في الملعب بدات تلوك، بدات تقلق من القصه، وبدات تحس ان الموضوع ممكن يهرب منها، لان بصراحه بيراميدز كان ضاغط جامد. فالتحيه هنا ليه؟ لان الجمهور بيختار التوقيت اللي حاسس ان فرقته بتلق، وفي نفس الوقت بيختار الكلام اللي بيقوله للعيبه علشان يقدر يرجعهم، وبيقولوا بحماس وبطريقه مختلفه جدا. وعشان كده بقول ان الجماهير بتاعه الانديه لازم هي الجماهير اللي تكون موجوده في مباريات منتخب مصر، لان طريقه التشجيع ليها حرفه ومش اي حد بيعرف يعملها، ومش اي حد يقدر يستحملها طول ال 90 دقيقه. فبصراحه تحيه كبيره جدا لجمهور النادي الاهلي وكل جماهير الفرق المنافسه. بعد التشجيع ده وبعد فريق كبير، فريق عظيم وضغط كبير جدا من جمهور النادي الاهلي، حصل ايه؟ جت في الدقيقه 19 كوره لعمرو السوليه، بصراحه شوطه بتدرس، شوطه ما حد شافها اصلا، لا الجمهور شافها ولا اي حد ولا احمد الشناوي شافها، كله في الاخر لقى طلقه بتطلع من رجل السوليه بتخش في الجون في السوكه تجيب جون، ده تمام فاهم؟ قنبله. وبقيه الشوط برضو بيراميدز معاه كوره وبيضغط عليك بشكل كبير قوي، وحصل بس القصه في النص ان ايه، غيرنا كريم فؤاد الاصابه ورحنا منزلين حسين الشحات. طيب هل الطريقه دي كويسه؟ كانت طريقه كويسه جدا، ولكن طريقه كانت مخليه شكل الاهلي وحش، وفي نفس الوقت هي من الاخر كده لمت المجموعه، قالت لك انا عندي 4-5 ادائهم كويس، يبقى خليهم هم كمان يشيلوا المجموعه، ويبقى الاداء جماعي اكتر من فكره ان انا محتاج واحد فردي يخلص لي الماتش. واحد زي برونو سافيو النهارده اصلا ما كانش موجود تماما في المباراه. حلو. وانتهي الشوط الاولاني بالعبيط اهو، ودي طبعا اللي كانت موجهه لرمضان صبحي بسبب الايه، كام خبطه اللي هو لعبهم اللعيبه، بس يعني ايه، رمضان برضو بيحاول يزيد في المباراه ديت، بس معلش برضو يا جماعه احنا عارفينه وفاهمينه، سيبوه براحته.
طيب الشوط الثاني يحصل ايه؟ الاهلي بس يغير شويه من 4-5 او من 5-4-1 اللي كان بيلعب بيها، يقول لك ايه والله بما لو احنا جبنا جون تاني هنخليها 4-4-2. وبكل بساطه احنا اتضغط علينا فتره طويله جدا طول المباراه لحد ما جت الكوره لمحمد هاني وهو بيحاول يلعبها، فراح واخدها كورنر من احمد سامي، راحت جايه لحسين الشحات اللي لعبها النهارده. انا اتفرجت على لعيب في الاهلي الحمد لله بيعرف يرفع كور، فحسين الشحات رفع كوره ممتازه جدا للسوليه اللي حطها في السوكه، وقال لك بدات في السيكا وراحت مزيكا حلو بصراحه. جون تاني للسوليه عالمي. من هنا ابتدى الاهلي يغير بقى فكرته واستراتيجيته ويلعب 4-4-2 علشان يقدر يخلي فيه ستاير من الدفاع، والدفاع يبقى قريب من خط الوسط ويبقوا كومباكت كده مع بعض، وفي نفس الوقت يبقى عندي فرص اكتر في الهجمات المرتده. هو واحده منهم مرتده ثانيه راحت للشحات، للشحات جه بيشوطها راحت خبطه في سامي وداخله طبعا في ايه يعني في الشناوي اللي كان طالع ياخدها واخد له خطوتين مع نفسه يعني. فخلص الماتش 3-0. اداء من وجهه نظري مش افضل اداء للنادي الاهلي، في لعيبه كويسه موجوده كانت في الملعب ولكن كان في لعيبه كتير عندها مشاكل. يعني خلينا ناخد التشكيل كده بسرعه. محمد الشناوي انا شايف ان هو من اللعيبه اللي تاخد مثلا 7.5 8، شال كذا كوره صعبه جدا وبيراميدز عمل علينا هجمات خطر كتيره جدا. محمد عبد المنعم شال كورتين اقوياء، وياسر ابراهيم شال كورتين اقوياء، وعلي معلول عمل ماتش النهارده رائع، ومحمد هاني لعب 5 عرضيات 3 منهم او 4 منهم مظبوطين وواحده كانت بعيده شويه. فالنهارده بنقول محمد هاني بياخد خطوه لقدام، فانا اقدر ادي مثلا لياسر ابراهيم وجنبيه محمد عبد المنعم اديله برده 7.5 او 8، وفي نفس الوقت ادي المعلول 7.5، ولكن ادي لمحمد هاني 7. انا شايف ان محمد هاني جاي بس اصبر عليه شويه. خط الوسط طبعا عمرو سوليه هو نجم المباراه ورجل المباراه من وجهه نظري، ياخد 10 من 10. اليو ديانج ما كانش موجود شويه ممكن ياخد 6، لكن واحد زي برونو سافيو مش هياخد اكتر من 4 لان فعلا برونو سافيو ما كانش موجود، والكورتين 3 اللي كان بيستلمهم كان بيعمل بصراحه مشاكل اكتر من ان هو اساسا المفروض ان هو يطلعني بالكوره. مجدي قفشه موجود بس بيدي ظهره للملعب كتير، مش هينفع، ما دي برضه مش هتنفع. 6 مش اكتر من كده. كريم فؤاد في الاول بصراحه ياخد يعني مش هقدر اديله بصراحه تقييم لان كانت الدنيا صعبه برضه شويه معاه، ولكن حسين الشحات اللي نزل انا محتاج ان انا اتكلم معاه شويه. ليه؟ لان حسين الشحات جات له 4 كور، واحده منهم جابها جون بس في 3 كان فيهم انانيه زياده جدا كانت بالنسبه لي غير مبرره. لو كان بصل حد من زمايله او كان خلص بسرعه وشاط كانت ممكن تبقى الكوره جون وكان ممكن السكور يختلف. فعايزين بس نركز في الحته دي. يعني حسين الشحات 7 من 10. شادي حسين ومحمد شريف الاثنين اللي نزلوا برضو ما عملوش نوش كبير قوي يعني، او ما حسيتش بفرق كبير قوي. الاثنين بصراحه ما ياخدوش اكتر من 5، ودي وجهه نظري في تقييم اللاعبين ووجهه نظري في الاداء. ان النهارده الاداء الاهلي كان اداء وحش، ولكن بطريقه المدرب وفكره قدر يوصل لنتيجه عظيمه جدا قصاد بيراميدز، وكانت نتيجه مهمه انك ترجع تاني تنافس. وخلي بالك وافتكر الكلام ده كويس، الاهلي هيخسر نقط والزمالك لسه هيخسر نقط، فما تتوترش واصبر شويه. خلينا نتفرج بس ونشوف نحاول ازاي هنقدر نعالج الاخطاء اللي موجوده عندنا في الفرقه، او كولر هيفكر عليها ازاي. لان النهارده كان من وجهة نظري كان في حاجة واضحة عند المدرب ان انا حتى لو انا عندي مشاكل في الفرقة انا اقدر اكسب، ودي نقطة مكسب لينا كجمهور النادي الاهلي. لو عجبك الفيديو يا ريت تشترك على القناة وتدينا لايك حلو على الفيديو ده، واللينكات بتاعت السوشيال ميديا كلها موجودة تحت، واشوفك الحلقة الجاية. سلام عليكم.